الحمد لله، أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما أريد. جينا اليوم هنا حمام سوسة على أمل باش نفسخ معناتها الهزيمة اللي كانت على أرضنا ضد مرجان طبرقة. كنا واقفين بالقدا، معناتها mi-temps عديناها sans faute، معناتها فماش des occasions الحمام سوسة، au contraire عندنا des occasions معناتها في ال 6 متر. معناتها انت تلعب على l'extérieur، اذا ما تستغلش les occasions اللي جاووك معناتها première mi-temps، deuxième mi-temps نفس الشيء، نفس ال principe، ما غيرناش ال schéma tactique نتاعنا، خاطر واقفين بالقدا على اساس معناتها في contre ولا في attaque rapide. جاونا des contres، جاونا des attaques rapides، ما عرفناش نتصرفوا فيهم. معناتها اللي خططناه كان موجود، l'adversaire suite على balle arrêtée، معناتها سهوه في ال marquage، جاء البونتو بتاع حمام سوسه. نقولوا مبروك الحمام سوسه. احنا صلحنا على الماتش اللي فات، مش في ليلة وضحاها كل شيء مش يتصلح. احنا groupe نا معناتها limité، لكن قاعدين نتعاملوا مع الموجود. ان شاء الله اليوم عملوا معناتها يتسموا effort وقدموا اللي عليهم وكانوا appliqués. لازم شوية résistance mentale. اليوم الكورة ما طاوعتكش، ان شاء الله نعوضوا في ماتشوات معناتها الجاي. مبروك الحمام سوسة و hard luck معناتها لل JSK.